ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. اللهم يسر أمورنا وأصلح أحوالنا واهد شبابنا وارفع اللهم شأن بلادنا، ولا تشمد بنا عدونا ولا تجعلنا مع القوم الظالمين، وأخرجنا من الدنيا مستورين لا خزايا ولا مفضوحين، ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم رب الركن والمقام، رب المشعر الحرام، أقرئ رسول الله من كل مسلم السلام، وصلي وسلم وبارك على خير الأنبياء والمرسلين وآلهم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله مما تعلمون ومما لا تعلمون، وصلي اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وربك دوما يقول إني قريب. أترككم في معية الله وأمني، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.